أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى. عبس وتولى. تنبهوا هنا إلى ضم الشفتين عند الواو العاطفة، فلا نقول عبس وتولى وإنما نضم الشفتين ضما محكما. عبس وتولى بهذه الآلية. عبس وتولى. عبس وتولى. أن جاءه الأعمى. أن جاءه الأعمى. أن جاءه الأعمى. أن جاءه الأعمى. وما يدريك لعله يزكى. وما يدريك لعله يزكى. أو يذكر فتنفعه الذكرى. أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى. أما من استغنى. تنبهوا هنا إلى تخليص هذين الحرفين، فنرقق التاء ونفخم الغين. استغنى. وليس استغنى. استغنى. فأنت له تصدى. فأنت له تصدى. وما عليك ألا يزكى. وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى. وأما من جاءك يسعى. وهو يخشى. وهو يخشى. فأنت عنه تلهى. فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة. كلا إنها تذكرة. تنبهوا إلى تفخيم الراء في هذا الموضع. تذكرة تذكرة. تذكرة. ولا نقول أيضا كما قال الآن، سمعت بعض الإخوة يقول تذكرة، لا، هكذا فخمنا الهاء، إنما نرقق الراء، نفخم الراء ونرقق الهاء، فتنبه إليهما إذا تجاورا. تذكرة. تذكرة. فمن شاء ذكره. فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة. في صحف مكرمة. مرفوعة مطهرة. مرفوعة مطهرة. بأيدي سفرة. بأيدي سفرة. سفرة. تنبهوا إلى تفخيم الراء هنا، وليس سفرة، را. معي واحدة واحدة. سا. فا. را. سفرة. سفرة. كرام بررة. كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره. قتل الإنسان ما
سفره من أي شيء خلقه من أي شيء خلقه من لاحظوا ليس نطفة من نطفة خلقه فقدره من نطفة خلقه فقدره من نطفة خلقه فقدره من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء تنبهوا إلى هذين الهمزين المتجاورين. ثم إذا شاء ولا نقول شاء أنشره شاء أنشره فنذهب صوت الهمزة ولا نحقق مخرجها. ثم إذا شاء أنشره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره كلا لما يقض ما أمره كلا لما يقض ما أمره كلا لما يقض ما أمره. نلاحظ أيها الأحبة أن حرف الضاد هنا حرف الضاد هو حرف مستعل مطبق، فالحرف المستعلي لابد أن يخرج مفخما، فحق الحرف إن كان الاستعلاء فلا بد أن يكون ناتج هذا الحق الذي هو المستحق التفخيم. فإذا كان الحرف المستعلي هذا مطبقا خصصناه بزيادة تفخيم كما قال الإمام ابن الجزري رحمه الله: وحرف الاستعلاء فخم. ثم قال منبها: واخصصا لطباق أقوى نحو قال والعصا. إذن الإمام ابن الجزري ضرب مثالين هنا للحرف المستعلي المطبق العصا الصاد، والحرف المستعلي المنفتح نحو قال القاف حرف مستعل منفتح. لذا الحرف المستعلي المطبق أشد تفخيما من الحرف المستعلي المنفتح، ولهذا فحرف الضاد لا نقول ضي ضي ضي، وإنما نخصه بزيادة تفخيم فنقول ضي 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 يقضي ضي ضي بهذه الآلية. كلا لما يقض ما أمره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا أنا صببنا الماء صبا. لا نقول صب صا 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 صا. واضح الفرق بين الصوتين؟ أنا صببنا الماء صبا صا صبا. أنا صببنا الماء صبا. نعيدها مرة ثانية. أنا صببنا الماء صبا. ثم شققنا الأرض شقا
شقا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم متاعا لكم ولأنعامكم. هنا ملاحظة أيها الأكارم، البعض حين يقرأ قول الله تعالى متاعا لكم ولأنعامكم فالميم لكم الميم ساكنة، فالبعض نتيجة وجود ضمة قبلها والواو بعدها فهو يحتاج إلى الضم قبل الميم وإلى الضم بعدها، فالبعض يقول بهذه الآلية لكم لكم ولكم ولكم واضح؟ فيجعل الميم الساكنة مضمومة، وهذا خطأ، والأصل أن يرجع أعضاء النطق إلى وضع السكون عند النطق بالميم الساكنة بهذه الكيفية، وتنبهوا لها متاعا لكم ولكم ولكم وضحت يا إخوة؟ لكم ولأنعامكم متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه وصاحبته وبنيه. لكل امرئ، لاحظوا أيها الأحبة الكاف الأولى الكاف مضمومة، ثم نجد لامين، اللام الأولى ساكنة والثانية مكسورة، فتنبهوا إلى كيفية تحرك أعضاء النطق مع هذه الحروف في قوله تعالى لكل امرئ، تنبهوا إليها، لي نخفض الفك ويرتفع وسط اللسان، لكل لاحظوا لكل متى خفضنا الفك؟ عندما نطقنا باللام المكسورة، أما اللام الساكنة فتبقى أعضاء النطق عندها ساكنة، تنبهوا إليها وأعيدوها معي بارك الله فيكم. لكل امرئ منهم، تنبهوا إليها مرة ثانية أعيدها، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة وجوه يومئذ مسفرة. تنبهوا، البعض يقول مسفرة وهذا ليس بصحيح، الراء مفخمة بينما الهاء مرققة. مسفرة را ها ره، ولا نقول ره هكذا فخمنا الهاء، إنما نرققها را ها ره.
مسفرة. أعيدها. مسفرة ضاحكة مستبشرة. ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة. ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة. ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. أولئك هم الكفرة الفجرة